والله يدك الشعبان تمشي برد. يا ربي لك الحمد والشكر. ما شاء الله تبارك الله. اللهم زد وبارك. ما شاء الله. عليكم الرحمة. انتبهوا من البرد، انتبهوا من البرد. محطة إدريس حي الرحاب مقابل مازدا. البرق ضرب هذا والمحطة تأثرت. شوف كيف سببت انفجار كامل للمحطة. شوف هنا كيف. والله ما أدري في إصابات، ما أدري. لا الله يلطف بحالهم. بس في ناس هنا المسؤولين يقولون ما في إصابات لحد الحين والأمور ماشية تمام إن شاء الله. كله تمام ان شاء الله باذن الله، ما في اي اصابات. نخش نشوف. يا رب توفيق من الله. الله لطفك يا رب. البروق والرعود القوية سبحان الله. Papa Tango, stand by, Kitol Copy. We cannot move. All the MTU LTs from near to Alpha 1 is all coming from Kitwal. Disaster. Shit. Shit. Ya, Bapak Tango, wahang from Tarlik 3. Wahang Tarlik 6 copy. TC1. Pare, hold. Pare, hold. Now disaster. All ULTs from Alpha 1 now going to Gate 12. All parking here in Gate 12. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أجرنا في مصيبتنا يا رب. والله جاتنا كمية أمطار غير عادية، وفي حياتي ما شفت هذه الكمية حقيقة. ارتفاع منسوب المياه في الشارع 3 متر. هذه سياراتنا غرقانة. أنا عندي هنا 4 سيارات كلها غرقانة بالموية. يعني سبحان الله. هذا المسجد، مسجد الحي، مرتفع يمكن 4 متر عن مستوى الأرض. شوف فين وصلت المويه، إلى نص المكيفات، إلى وسط المكيفات وماشي، والسيل ماشي رغم وقوف المطر، لكن ماشي. لا إله إلا الله. يا الله ترحمنا، اللهم ارحمنا يا رب. والله مستوى المويه غير عادي. نزلت مويه في ساعتين أمطار كثيفة. تتصورون انه عندي سيارتي ماني قادر اخرجها. هذا جيب، والله العظيم ماني قادر اخرج هنا، لانه كمية المويه هنا اكثر من 2 العمق، اكثر من 2. يعني لو دخلت بالجيب فوق السقف، كمية المويه فوق السقف. شوفوني مسجون ماني قادر اخرج، لكن الله المستعان. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما زالت السيول تمشي. شوف سبحان الله، إلى هذه الساعة أذان العشاء، من العصر إلى أذان العشاء والسيل ما وقف.